واش العشران، فيلم بوشبا جزء الثاني بالدارجة المغربية لأول مرة. فيلم واعر بمعنى الكلمة، دراما، أكشن، روينة زوينة. ما تنسوش like، نبداو. كتبدا قصة الفيلم وسط المرسى مع هاد العصابة الصينية المخزة. وصلت لهم collier ديال الخشب من نوع الصندل الاحمر الممتاز، مع غيحلوها غيلقاو معاها جثة ديال شي واحد اللي جا مع الصندوق اللي ضرب 45 يوم فوق الماء. الزعيم العصابة غيطلب من الرجال ديالو باش يعلقوه من رجليه ويطلعوه الفوق. شوية كيشوفوا الجثة كتحرك في السماء ومع الحركات غير عاديه، ورجال العصابة استعدوا باش يصفيوها ليه. اولا الزعيم عيط على الشيف موحى باش يترجم ليه الهنديه، ولكن الزعيم ما عرفش باللي هذا راه بوشبا. بوشبا ما عندوش الوقت للهضره، جبد السلاح، قطع الخيط، هبط مسركل او بدا فيهم بالشحيط، هادي تنفع هادي تضر، ويشخبط ويطحن ويرمي. او ملي سالا معاهم هز الزعيم ورماه وسط البحر. ولكن شوية غيبان واحد الشارف مخصر وغيتيري في بوشبا وجابو في وسط الماء. وهنا كنشوفو بوشبا بدا يتذكر شوية من الطفولة ديالو، وواحد اللحظة غيفيق من النعاس وغيلقى راسو وسط دارو. ومن الجهة الاخرى كنشوفو الشماره كما العادة وسط الغابة، بداو الروتين ديالهم، الخدمة والتقطيع ديال الخشب. وهنا كيبان لينا هاد خونا باللي ناوي على شي حاجة، شوية يحيد الرزه ويجبد الفردي. شكون هو؟ كان ضابط شرطه اللي سميتو انوار. وفي نفس اللحظة موراها جايين قافله البوليس وشدوا داك الشماره كاملين. وهنا كنشوفوا باللي الخبار وصل لبوشبا. بوشبا تحرك في البلاصة لمركز الشرطة وغيدخل عند الرجال ديالو، غيلقى كلشي مسخسخ ومهلو واكلين الدق ديال بصح. وهنا بوشبا طلع ليه الدم وتعصب ومشى عند واحد الخليفة الضابط وقال ليه دابا غتخرج ليا هاد الخدامة ديالي كاملين. وقال ليه الخليفة ما يمكنش ليك، راه هادشي ماشي قانوني. قال ليه بوشبا عارف اللي قانوني، وغيشري داك المركز كامل بواحد الخنشه ديال الفلوس، وخدا معاه الرجال ديالو وخرج. وهنا انوار وصل ليه الخبار ديال كلشي، ولكن تا هو راه كلام الخنشه ديال عمر. وهنا من الجهة الاخرى غينتقل الحدث وكنشوفوا بوشبا كان عنده لقاء مع وزير الداخلية، شوية تصاور شوية بان عليا نبان عليك. مع بوشبا كان حاكمها تما بالفلوس والذكاء والقوه، وكان الوزير باغي من بوشبا باش يدعمه يكون في منصب الرئيس الوزراء، ولكن الناس الكبار كانوا واقفين له في الطريق. ولكن بوشبا عنده كل شيء كيتشرى بالفلوس، وغيشري ليه منصب ديال الرئيس الوزراء بالصالون ديال الفلوس. وهنا من الجهة الاخرى انتقل الحدث لواحد البزناز اللي كان عنده لقاء مع بوشبا على شي صفقة كبيرة، والسيد قال ليه انا خاصني واحد الكمية كبيرة ديال الخشب. ورد عليه بوشبا قال ليه شحال خاصك كاع؟ قال ليه السيد خاصني 100 طن. ويرد عليه بوشبا قال ليه راه هاد الكمية راه كبيرة وغتحتاج لينا الوقت، ولكن غادي نحاول نوجدها لك في اقرب وقت. انطق البزناز وقال لبوشبا الا ما عندكش راه نقدر نتصل بالبياعه اخرين. وقال ليه بوشبا اش كتسنى، اتصل بهم نشوف. السيد جبد اتصل بالبياع اخر، قال ليه راه خاصني واحد 100,000 طن ديال الخشب. قال ليه السيد واخا اعطيني الوقت نرد عليك. هذاك غيجبد التليفون وغيتصل ببوشبا، هز عليه بوشبا قال ليه راه خاصني واحد 100,000 طن ديال الخشب. وقال ليه بوشبا راه ما عنديش الوقت دابا وما مساليش. وخونا البزناز ما تسرطاتش ليه، جبد اتصل بالثاني وحتى هذاك غيتصل ببوشبا، وبوشبا قال ليه نفس الهضرة ما مساليش دابا. والسيد تصدم قال ليه او كيفاش اللي كنتصل به كيتصل بوشبا، يعني بوشبا حاكمها. وقال ليه السيد راك ماشي سهل السي بوشبا، راك شاد السوق. ورد عليه بوشبا قال ليه مرحبا شحال خاصك؟ قال ليه خاصني 100,000 طن. قال ليه بوشبا جاتك. وهنا بوشبا وجد الرجال كاملين وبداو في الخدمة. وهنا انتقل الحدث من جهة اخرى، كنشوفوا انوار مع الزوجة ديالو جايبه ليه الخبار ديال بوشبا، قالت ليه راه السيد ناوي يضرب صفقة العمر، غيحيد 100,000 طن ديال الخشب. وهنا انوار غتشعل فيه العافية، خرج هو والرجال ديالو قصدوا الغابة وغيوقفوا السيارة ديال بوشبا، وجبد قرعه l'essence يشعل العافية في السيارة. انوار غيفرقع السيارة الاولى والثانية، وزاد انوار غيشد السيد اللي مكلفو بوشبا، غيشنق عليه وغيرميه من وسط القنطرة وغي غيخليه تحت القنطرة جثة هامدة. من بعد غيوجدوا الجنازة ديالو، ولكن حاليا مازال الخبر ما وصل لبوشبا. وهنا انتقل الحدث الوزير مع الضابط في وسط المركز ديال الشرطة، وكيقول ليه الرئيس الوزراء داك الشيء اللي درتي راه اكبر غلط. وقال ليه الضابط انوار هاد الشيء اللي خاص يكون للناس بحال بوشبا اللي كتسرق الخشب من وسط الغابة، وزائد بوشبا راه طيح مني قدام كل شيء. وقال ليه انوار غتنظم حفلة وغتعرض على بوشبا وطلب منه يطلب مني السماحة قدام كل شيء، ومن تما نقدر نخليه يكمل شغله. الرئيس الوزراء نظم الحفلة وعرض على كل شيء، وحتى بوشبا والزوجة ديالو حضروا الحفلة. وهنا هما جالسين وسط الحفلة، وهنا وزير كيطلب من بوشبا باش يطلب منه السماحة قدام الكل. مع بوشبا كان سكران وطلب منه السماحة. وهنا انوار كنشوفوه سجلها في التسجيل الصوتي، وكل مرة كيعاود ليها حدا امه الناس اللي حاضرين. وهنا كنشوفو بوشبا خدا مرتو ومشى، وبان عليه علامات الغضب، وغيقول للزوجة ديالو وصحابو واش شفتو شنو دار رئيس الحكومة، خلاني نعتذر منه ولا كلشي ضحك عليا. ولكن الزوجة ديالو وصحابو كيقولوا ليه راك غلط، راه حتى واحد ما مسوق لداك الشيء. ولكن بوشبا راسو قاصح، تعصب وحط الرجال ديالو ومراتو ورجع بوحدو للحفله، وهجم عليهم بالسيارة وسط الحفلة، وغيضرب ضابط انوار ويجيبو وسط la piscine. وباش زاد كملها زاد رش عليه الماء والزغاريت، وناض عندهم وقال لهم دابا كيفاش تضحكوا عليا ولا عليه؟ ولكن بلا ما تضحكوا، راه هاد الشيء غير واحد شوية من داك الشيء اللي جاي، راه مرة اخرى راه غنهي حياتك في مرة. وهنا كنشوفوا انوار تعصب وجبد السلاح قدام الناس وشدوه قبل ما يدير شي حاجة، وقال ليه بوشبا هاد الشيء درتو ليك على صاحبي اللي قتلتيه وداك الخشب اللي حرقتيه، ودابا بسلامة عليك. وخد السيارة ومشى. وهنا انوار جمع الرجال ديالو كاملين وداروا ال barrage من القنت للقنت ديال الغابة اللي كيكون فيها الرجال ديال بوشبا، وكيسب ويسكر فوق القنطرة، وواحد شوية يرمي قرعة لتحت وغيقول لصاحبه واش سمعتي باللي القرعة طاحت لتحت الارض وماشي في الماء، يعني يقدروا يدوزونا من تحت القنطرة وحنا ما جايبين الخبار. وتحرك انوار والرجال ديالو باش يديروا ال barrage تحت القنطرة، وكانوا رجال بوشبا جايين من تما وشافوا البوليس عيطوا لبوشبا، قالوا ليه راه البوليس نوض القيامة هنايا. قال لهم بوشبا حاولوا تغيروا الطريق او لا عرفتوا شنو تسنى، وغيجبد التليفون وغيعيط لواحد مول الكوري اللي عنده باريخه ديال الفيال وغيطلقوا الفيال على البوليس. وزاد كملها وغيعيط على مول سنتيره ديال الماء يقول ليه طلق الماء، وطلقوا الماء باش يزيدوا يغرقوا السيارات البوليس. مهم بوشبا نوض الروينه في الكوزينة باش ما يتشدش، وغيزيد يعيط للقبيلة اللي تما وغيبلعوا الطريق من جميع الجهات اللي شدها البوليس. انوار تعصب وجبد وبدا يهدد بالسلاح، ولكن في الاخير غيتيري في السيارات بوشبا وغيشقلب ليه الفاياج ديال الخشب. وهنا من الجهة الاخرى انوار خرج للصحافة وكيسولوه انت كيفاش درتي لهاد الشيء، شديتي هاد الكمية كاملة في هاد الوقت القصير. انوار غينطق ويقول لهم للصحافة هاد الشيء بالذكاء ديالي اللي خلاني نشدهم. ولكن الصدمة والمفاجاه غيكون داك الخشب ماشي ديال بصح، غيكون غير مزيف، غير الخشب العادي وملونينو بالاحمر. هنا انوار غيتفرقع عليه العرق في الراس، انت كيفاش هاد ال plan هادشي كامل دارها بيا بوشبا. وهنا واحد شوية غيسمع الصوت ديال التخرشيش على برا، وغيخرج على برا وغيلقى بوشبا كيتسركل وكيضحك عليه. قال لي هاد المرة خاصك تكون بوشبا الثاني باش تشد بوشبا الاول. وهنا انوار شده هستيريا وتعصب. وهنا من الجهة الاخرى جا الخبار لبوشبا باللي مراتو حامله، وطالقين النشاط والشطيح والرديح وسط الحومه. بوشبا عنده وليد مسميه تشوبا. وهنا كنشوفو ناضوا ليه شي وحدين، ولكن بدا في الشحيط الدق كما العادة، ارى الاول زيد الثاني، انت كلشي هاني هز ورمي. وهنا واحد خوه من باه اللي كان ما كيعترفش بوشبا وسخن عليه راسو وناض يسب لينا في بوشبا، وتخرج ليه مرات بوشبا قالت ليه ياك ما نسيتي حاليا شكون اللي معيشك وفين كتلقى ما تاكل، ولا نقول لك باللي على الظهر سيدك بوشبا او توقد معانا. وهنا بوشبا خدا مرتو ومشى. وهنا انتقل الحدث جا البزناز اللي باغي الكمية ديال 100,000 طون الا كنتو عاقلين، وغيقول لواحد الرجال ديال بوشبا واش وجدتوا ليا الامانة. ولكن قبل ما يكملوا الهضرة كان جا عاود القرع ديال انوار نوض الصداع وبداو يفتشوا في كل شيء، ولكن في الاخير ما لقاو حتى حاجة. قال ليه انوار باقي لينا البحر ما فتشناش، ونقز في الماء وبدا يقلب. ولكن الصدمة اخرى داك الشيء كان في ال bateau اخر. وهنا كنشوفوا الباطوات شدوها بالجرا وسط الماء، طلع انوار وبدا يتبع الباطو. الباطوات، ولكن الباطوات شادين الطريق ديال سريلانكا. قال ليه الخليفة السي انوار ما يمكنش نتبعوهم، هاد المنطقة ما تبعاش لينا. وهنا انوار تعصب وزاد كيشوف بوشبا باللي كيسلم البضاعة للشاري وغيشد الخناشي ديال الفلوس. انوار هنايا زاد قاسو السكر والملح. وهنا من الجهة الاخرى كنشوفو بوشبا جاي يحضر المؤتمر صحفي واللقاء مع الرئيس الوزراء، وهنا طالقين النشاط والفرحه وبوشبا ضرب صفقة العمر. وهنا كنشوفو انوار شدها بالسكره وسط الخندق وشعل النار وباغي ينتحر وباغي يزيد يجبد معاه حتى الخليفة وتفرقع ديك البلاصة. دازت الايام والشهور كلشي تغير. مرات انوار وصلت في الحمل ديالها 8 اشهر. شوية غيجي واحد الخبر لبوشبا باللي بنت خوه تخطفت من طرف شي عصابة، والشفار غيعيط لخوه ديال بوشبا قال ليه 2 المليون دولار تشد بنتك. كما كنعرفوا باللي خو بوشبا كان عدوه وما باغيش يتحرك يساعده، واخا عيا وفيه العائلة باش ينوض يمشي يدير شي حاجه، ولكن في الاخير وافق وهز البندقية وخد السيارة وخرج، وغيقصدوا يمشي للمركز الصحفي التلفزيوني وغيدوز في الاخبار في التلفازه ويقول لهم اليوم غتجيبوا ليا بنت خويا وبغيت كلشي يتحرك ويقلب، وغينوض القيامة في الحوامي وناض كلشي قلب. وشوية غيتصل به رئيس الوزراء وقال لي هذاك اللي خطف بنت خوك راه هو الابن اللي عطاني البلاصة باش نكون رئيس الوزراء في بلاصتو. ويقول ليه بوشبا انت كيفاش زعما نوقفو ولا نشطحو؟ قال ليه الرئيس لا صبر ونحلو المشكل. وقال ليه بوشبا الا ما جاتش اليوم بنت خويا راه غنحرق دارك ودارو والحومه ديالكم كاملة. وغينوض باه ويقول له الرئيس شكون هذا اللي كيهدد في ولدي؟ قال ليه الرئيس راه بوشبا. قال ليه صيفط الرجال، وغينوضوا رجالو زيرو السمطه قصدوا البلاصة ديال ولدو قبل ما يوصل ليه بوشبا. وغيتصل به الشفار قال ليه البوشبا الا ما كانت 2 مليون ما غتشوف بنت خوك. هنا بوشبا غيتعصب هز l'hélicoptère وقصد المكان، وغيوصل الملك بوشبا وغيرمي عليه الخنشه ديال الفلوس وجبد السلاح وحطو ليه على عنقو. والسيد شده الخلعة قال ليه ها غير استنى بوشبا غير استنى استنى. واحد شوية غيوصلوا الرجال ديالو وغيضربوا بوشبا وغيكتفوه في الارض، وزادوا جابوا ليه بنت خوه باش يتنمروا عليه. وشوية راكم عارفين غينوض بوشبا ويفرقع الريوسا كيما العادة، ارى الاول زيد الثاني، وهو مربوط وكيسلخ في بنادم. زيد هاك انت عاود اجي انت خود انت وراك تما. هنا بوشبا سالا مع كل شيء، باقي ليه غير السراق وعمو اللي جاي في الاخر، وهنايا غيصفيها ليهم بجوج. وهنا من الجهة الاخرى انتقل الحدث وكنشوفوا خوه ديال بوشبا بدا يطلب منه ويزاوق باش يسمح ليه على داك الشيء اللي دار ليه في صغرو. بوشبا واخا قاسح شوية ولكن قلبه حنين. وهنا واقفين ياخذوا الصورة التذكارية وجا ليهم واحد بوكل ديال الورد، ولكن ماشي بوكل عادي، بوكل كانت فيه قنبلة كما كنشوفوا اللي غيضغط عليها واحد ويفرقع كل شيء. وهنايا ما قدرناش نعرفوا شكون مات وشكون عايش، وحتى بوشبا ما عرفنا عليه والو، ولكن الفيلم تسالى هنايا. حتى دابا الخوت كنظن الفيلم تسالى. والله يحفظكم، ما تنسوش like والاشتراك في القناه. نقول لكم الصراحة راه كنضربوا التماره ديال بصح على هاد الفيديوهات ديال ملخصات الافلام، حيت فيهم بزاف ديال التماره ولكن ما كنلقاش التشجيعات. الا بغيتو تشجعونا بارطاجوا ال like باش نعطيو اكثر ونجيبوا افلامات واعرين. تلاقاو في فيديو مقبل، السلام عليكم.